السلام، معكم ايوب ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذا في la chaîne. المهم الا كنتي اول مرة كتشوفني نتمنى انك تهبط من تحت abonner، دير واحد like، شي comment، تضيف على التجربة ديالك مع الباك الا كنتي خديتي. المهم خلينا دابا نبداو. في 2017 دوزت الجهوي، زعما كان عندي جهوي ديك الساعة كنت داير branche technique، زعما sciences techniques électriques. كان عندنا arabe، كان عندنا français، كان عندنا éducation islamique. هاد ثلاثة ديال المواد زعما ما كانوش شي حاجه، ما كانش عندنا اجتماعيات، يعني فلتنا من الحفاظ. داكشي داز بيس، زعما العربية ما احتاجتش فيها بزاف ديال المراجعه، français كذلك واحد 3 jours 3 jours، وبقات لي واحد 2 semaines ديال التربية الاسلاميه، وجبت في داك الجهوي مزيان، جبت واحد 15. صافي تموتيفيت، دوزت داك الصيف مزيان، دخل الباك. عندي واحد ال background، يعني واحد الخلفية في الجهوي اللي مزيانه، اللي هي 15، يعني تعاوني بزاف في هذا العام هذا. صافي دخلت ال bac motivé. ديك الشهرين الاولى ديال الباك زعما كنت مفونسي بزاف، ما كاين غير الخدمة وسير الدار دير التمارين وهذا، وفي نفس الوقت النفسية ديالي ما كانتش مرتاحه. يعني فين ما مشيتي كنتي كتسمع ديك الباك، عندك ال bac، ال bac صعيب، الباك هذا، وكنتي ديما مستريسي كتقول داك الباك. المهم الباك كان معمرك راسك. صافي دزت شهرين وانا لاشيت في دقه، حتى بقيت كندخل ال classe كنسمع، كنحاول نفهم غير ال prof اش كيقول في ال classe، كنمشي للدار كندير شي حاجة اخرى totalement différente، parce que انا عزيز عليا l'électronique، كنت كنمشي نسقط داك des projets ولا اذا تعلمت شي حاجة هكا في ال domaine صافي، sinon ما كندير حتى حاجه. بقاو ايام هكاك في مراقبه، جبت واحد 15، ما عرفتش كيف جبتها، ولكن المهم علاه كنقول لك زعما في ال classe حاول تتبع غير مع ال prof اش كيقول، يعني واخا انت مثلا ما كتخدمش في الدار، حاول على الاقل غير تسمعوا تفهموا واش كيقول، parce que الاغلبية ديال الحوايج هما اللي كيطيحوا في les examens، يعني داكشي كيكون vraiment زعما ساهل بزاف. المهم الدورة الثانية قريت انا واحد عشيري سميتو حمزه. المهم كنا جالسين بجبينا عادي، كندخلو ال classe كنسمعو ال prof كيقول، كنخرجو عندنا واحد l'idée différente زعما على القراية وهذا، قلنا اجي نديرو شي business. المهم علاش ما كنديرو والو، ما كنديرو والو في الدار، اللهم نديرو شي حاجة productive. المهم جمعنا انا وياه واحد راس المال ديال 800 900 درهم واقيلا بحال هكاك. صافي قلنا اش غنديرو، اجي نديرو e-commerce. المهم مشينا كرينا واحد site web، مشينا تعلمنا شوية ديال Facebook Ads باش نديرو advertisement لل product اللي نلقاو، مشينا قلبنا على ال product من China. المهم درنا داكشي كله وبقينا ديما كنتعلمو، يعني المهم ما ضيعناش الوقت وبقينا كنتعلمو كنخدمو هذا. للاسف داك ال projet ما خدمش وتسالى راس المال. صافي وحنا نجلسو عاود ديك الساعة جمعنا شوية واجي نفكرو اش غنديرو عاود. المهم فكرنا وقلنا واخا نديرو دابا e-commerce local، نبيعو الحوايج في المغرب. كنا كنجيبوهم من China وكنعاودو فيهم البيع في المغرب. صراحة في المغرب plutôt زعما في طنجه، يعني حنا اللي كنديرو livraison براسنا. صافي جربنا داك الشيء وخدم، وبقينا خدامين هكاك حتى بقات واحد 3 semaines الوطني، 3 semaines الوطني. صافي قلنا دابا نحبسو ونقراو، ما نعرفو واش قرا ديك الوقيته ولا لا، ولكن انا ديك كنت باقي ما عنديش la motivation باش نقرا، كنت باقي فشلان عكزان، كنمشي للدار كنمشي نعس صافي، ولا كنشد يعني كنشدني واحد la période زعما ما كنتش مزيان نفسيا، ما كانش عندي ديك الكانه انني نقرا ولا شي حاجة. المهم حتى لواحد النهار جلست مع راسي بحال هكا وبديت كنفكر، كنقول واش بصح انا باغي هادشي، زعما ما باغيش نجيب الباك، واش عندي حياتي كلها اللي دوزتها في قرايه وهذا باش نجي حتى الاخر ونكفس على راسي كلشي. بزاف ديال الحاجات بداو كيدوروا لي في بالي. صافي انا ندير نفس قلت واخا ما كاينش ديك الغرض القراية اللي ليها زير راسك باقي جوج سيمانات. صافي شديت بديت كنقرا، ما كنت كنكتب بزاف الدفتر، donc عاونوني واحد deux chaînes كانت قلمي كنت كنقرا فيها ال physique واللي عاونتني الصراحة بزاف. واحد السيمانة ونص دوزتها بين ال physique وال chimie، تما قلمي ولا ال chimie كنشوف كتاب parce que داكشي كان شوية ساهل عندنا ال physique ديال SVT. Donc المهم واحد السيمانة ونص دوزتها غير في داكشي وفهمت ال physique مزيان. بقات واحد نص سيمانه الوطني، واحد 3 4 jours هكاك، صافي شديت ال maths، عاود بديت كنخدم ال maths مع ادردور في la chaîne ديالو. المهم فهمت les notions de base. بالنسبة ل l'anglais كاع محتاجيت نقراها parce que déjà فاهم داكشي. ال philo ما قريتهاش حتى كان صبح لي l'examen ديالها، وهكاك sciences d'ingénieur. المهم فقت في الصباح دوز الوطني، فقت بيس parce que ال physique déjà كنت فاهمه، مشيت جاوبت على داك ال physique. في العشية كانت عندي l'anglais، داك النهار داز مزيان كلشي. هو هذا ال maths جاوبت داكشي اللي كنت فاهم، ملي ما كنتش فاهم خليته وخرجت. رجعت بديت كنحفظ ال philo، بقات لي كانت عندي واحد 3 ولا 4 ساعات، حفظت فيها المجزوءه الاولى وحفظت فيها المنهجية ديال النص ومشيت دوزت ال philo. بصراحة دازت شوية مزيان. المهم sciences d'ingénieur، ملي رجعت من ال philo مشيت، كان رمضان داك الساعه، مشيت فطرت، مشيت صليت، رجعت وبديت كنخدم sciences d'ingénieur هكا غير نتفكر داكشي parce que déjà كنت passionné زعما sciences d'ingénieur، يعني اي حاجة كتدخل راسك كتبقى تما، donc ما احتاجيت ما درتش فيها effort بزاف باش نفهم. صافي دخلت دوزت sciences d'ingénieur، صافي دوزنا ديك الوطني، كلشي داز هو هذاك. apparemment كاين des examens اللي فهمتي حسينا باننا ما جاوبناش مزيان. صافي بقينا كنتسناو ديك les résultats. في ديك الوقيته ما كانت عندي كاع انني ندير والو، صافي كنت مستريسي بزاف لواحد الدرجة كنقول واش ما نجحش، واش نجيب شي نقطة مكفسه، واش بزاف د الحوايج كانوا كيدوروا لي في بالي. بقينا كنتسناو، والليلة ديال les résultats الصراحة كلشي كيجري يفتش في ال site وهذا وفتحوا وشوفوا. انا ما كنتش باغي نشوف، كنت مخلوع لواحد الدرجة كبيره. المهم فتحت داك ال site وشفت صافي انني نجحت. تما فرحت بزاف ونجحت mention en plus. المهم فرحت بزاف، قلتها لدارنا وفرحوا معايا وكلشي. والصراحة من بعد ملي بقيت كندور ديك les événements اللي وقعوا لي في راسي، ديك stress وهذا، لقيت بان داكشي ما كيسهلش كاع، وان ديك 2 سيمانات اللي بديت فيها ال préparation هي اللي وقفت معايا في الوطن. واللي بغيت نقول لكم هادشي كله هو ان دابا لا باقي ما بديتيش، راه باقي ما فات الفوت، ما عمر ما غيفوت الفوت الا اذا استسلمتي. المهم نتمنى يكون عجبك هذا الفيديو، انسبيراك باش تخدم وداكشي كلشي كيدوز الصراحه. يعني دابا دير مجهودك، فرح داركم، ومن بعد راك النشاط دير اللي عجبك. المهم الا عجبك الفيديو نتمنى تخلي واحد like ونشوفكم في فيديو اخر. يلا bye bye.